Bon، كما كنتو تشوفي الماتش هذا، شغل الاكثرية كبيرة اللي كان الفوز لينا. خرج لنا واحد بالحمراء، un joueur خرج لنا بالحمراء، déconcentra شوية les joueurs، mais ماشي نقولوا 100%، mais كاين déconcentration شويه. الله غالب، كنا حابين نربحوا، كنا رابحين 2-0، وين ال but ال deuxième زدنا حفز les joueurs باش يكونوا في المجهود في المباراة. كما يقول لك هكذا ولا اكثر، نقطة خير من خساره. وحنا شو احنا نبداو بينا، احنا نقولوا نطلعوا ان شاء الله في ال classement، باش malgré يكون قرار تاع مدوار هذا، malgré يكون كي يكون تسهل علينا ان شاء الله. هذا واش نقدر نقول. ربما راح تكون عندكم اراده باش ان شاء الله، justement انا قلت لك ان شاء الله نطلعوا في ال classement، باش كي يكون القرار نكونوا احنا في ال classement bien ونسلكوا ان شاء الله، parce que ال match هذا ان شاء الله راح لنا بزاف، راح لنا ونقولوا هكذا ولا اكثر.